السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله هذه آخر فيديو في لو موديول ديال لي كالكول كوميرسيو في لا بارتي ديال ليكيفالونس اي دي زيفي. دونك كنا شفنا قبل ليكيفالونس entre deux effets، من بعد شفنا ليكيفالونس entre un et plusieurs effets. قلت لكم في الفيديو اللي قبل انه كاينين دو كا، كاين لو كا دو ليشيونس كومون وكاين لو كا ديال ليشيونس موين. في الفيديو اللي قبل شفنا ليشيونس كومون، يعني كيفاش كنحسبوا سوا لا فالور نومينال كيف ما درنا هنا في هذا التمرين، سوا ليشيونس كيف ما درنا في التمرين الاخر، انطلاقا من ليكيفالونس دان ايفي مع بزاف ديال لي زيفي، يعني كنغومبلاسيو مثلا 3 زيفي بلوزيور زيفي. شنو الطريقه العاديه؟ هي ليشيونس كومون، هي الطريقه تقريبا كيف ما كنحسبوا في ليكيفالونس اونتر دو زيفي. دونك نفس الطريقه، هذه هي ليشيونس كومون. داكوغ، تقدر تكون في كتكون مختلفه على لونسومبل ديال هاد لي في. داكوغ، بحال مثلا هنا شفنا ان ملي كنحسبوا هذيك في، هاد في هادي لا فالور نومينال ديال لي في اونيك اللي غيغومبلاسي ليا مثلا 3 زيفي، كنلقاوها كبر من المجموع ديال V1 plus V3 plus V2. دابا غادي نشوفوا لو كا ديال ليشيونس موين. ليشيونس موين هي واحد الحاله خاصه من الحساب ديال سوا لا فالور نومينال سوا ليشيونس في ليكيفالونس دان ايفي اي بلوزيور زيفي. نشوفوا شنو كتعني. Alors l'échéance moyenne est l'échéance d'un effet unique équivalent à plusieurs effets et dont la valeur nominale est égale à la somme des valeurs nominales des effets remplacés. اشنو كتعني هاد الديفينيسيون؟ ليشيونس موين، اش كتعني ليشيونس موين؟ هي ليشيونس ديال واحد ليفي اونيك، يعني ليفي اللي كنغومبلاسيو به مثلا سوا دو زيفي سوا 3 زيفي سوا بلوزيور زيفي، ايكيفالون à plusieurs effets. ملي كنقولوا ايكيفالون يعني لا فالور اكطويال ديال هاد ليفي كتساوي المجموع ديال لي زوطخ فالور اكطويال. الوغ اي دون، ولكن هنا كاين شرط اخر. الا كنتو لاحظتوا معايا في ليشيونس كومون العاديه كنا قلنا ليشيونس كومون لورسكيل ساجي دو ديتيرميني لا فالور نومينال او ليشيونس دان ايفي اونيك ايكيفالون ا بلوزيور زوطخ ايفي. ايكيفالون اش كتعني انهم اسكونتي او ميم طو وعندهم لا فالور اكطويال ديال ليفي اونيك كتساوي لا سوم دي فالور اكطويال دي زوطخ ايفي. يعني ا ديال هذاك ليفي غنغومبلاسيو به كتساوي A1 plus A2 plus A3. في ليكيفالونس في الكا ديشيونس موين اللي كنشوفوا في هاد لا فيديو هادي كاين هاد الشرط ان ضروري باش تكون ليكيفالونس راه خاص تكون ا ديال لي في اونيك كتساوي A1 plus A2 plus A3. ولكن كاينه حاجه اخرى، ان لا فالور نومينال يعني في ديال هذاك لي في اونيك كتساوي المجموع ديال لي فالور نومينال ديال لي زيفي غومبلاسي. نرجعوا للشيونس كومون ونشوفوا الفرق. يعني مثلا هنا في ليشيونس كومون كاين ان لقينا هاد في ملي حسبناها لقيناها شحال؟ لقيناها كتساوي 13957 ياك، يعني في ديال لي في اونيك. ولكن لي فالور نومينال ديال لي زوطخ ايفي ها هما عندنا 3000 زائد 5000 زائد 6000 الا جمعناهم ما غيساويوش لينا، يعني في ان لا فالور نومينال ديال لي في الاول زائد الفالور نومينال ديال لي في الثاني زائد الفالور نومينال ديال لي في الثالث الا جمعناهم ما غيعطيونيش هاد في هادي. هذاك الشيء علاش حنا كنستعملوا الطريقه العاديه في ليشيونس كومون. ولكن في ليشيونس موين عندنا هاد في هادي كنلقاوها كتساوي لينا هاد لي في1 بلس في3 بلس في2 بلس في3. هذا هو الفرق بين ليشيونس كومون و ليشيونس موين. ليشيونس كومون في يعني لا فالور نومينال ما كتكون ديال لي في اونيك ما كتكونش كتساوي المجموع ديال لي زوطخ فالور، يعني ما كتساويش في 1 بلس في 3 بلس في 4 ولا مثلا على حسب لي زيفي اللي عندنا. الوغ كو في ليشيونس كومون في موين لا، كاين هذه هي الحاله الخاصه ان في كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3. هنا ما كندويش على لا فالور اكطويال ا، هذيك ا راه خصها ضروري تكون، يعني ا ديال لي في اونيك كتساوي A1 بلس A2 بلس A3، هذيك راه ضروري تكون باش تكون ليكيفالونس هذيك بدون نقاش. راه كاينه في ليشيونس كومون وكاينه في ليشيونس موين، ولكن الفرق ما بين ليشيونس كومون وليشيونس موين انه في الموين في ماشي ا، في ديال لي في اللي كيكون غومبلاسي كتساوي المجموع ديال V1 plus V3 plus V2 plus V4 الى اخره على حسب لي زيفي اللي غنغومبلاسيهم. دونك نتمنى تكون هاد الشرح واضح وتديروا الفرق ما بين ليشيونس
كومون ليشيونس موين. ليشيونس كومون قلنا كنديرو الحساب العادي باش نخرج سوا في سوا نخرج ان ولا ليشيونس، كنخدمو الخدمه العاديه بحال اللي كنديرو في ليكيفالونس دي زيفي اونتر دو زيفي. ولكن ملي كتكون عندي ليشيونس موين لا كتكون عندي حاله خاصه وكنستعملوا واحد الطريقه مختصره للحساب، كنستعملوا فورمول اخرى باش نحسبوا. هنا الا لاحظتوا في ليشيونس موين ما غيعطيونيش نحسب في. علاش؟ لان في ليشيونس موين في راه كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3، يعني غتكون ديجا عندك. شنو كيعطوني نحسب؟ كيعطوني نحسب ان يعني ليشيونس. يعني هنا ما غاديش نحسبوا في كما درنا في الفيديو اللي قبل، ما نديروش التمرين على قبل في والتمرين على قبل ان، غادي يكون التمرين فقط على ان، لان في ديجا عندي، لان في كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3 الى اخره على حسب لي زيفي اللي عندي. دونك دابا غادي نشوفوا واحد الفورمول مبسطه باش نحسب ليشيونس اللي هي ان الا كانت عندي في ديال لي في اونيك كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3. داكوغ، غادي نديرو واحد الفورمول اللي ساهله باش نحسبو ديريكتومون بلا ما ندوزو من المرحلات اللي كندوزو منهم باش كنحسبو ليشيونس في ليشيونس موي كومون. يعني ما غاديش ندوزو من هاد ليطاب هاد لي زيتاب اللي زدنا منهم هنايا، ما غاديش نبقاو نديرو ان في ان هاد الفورمول ديال ليكيفالونس ديال بلوزيغ زيفي ونعوض بالارقام ونبقى نحسب بزاف. لا، غادي نديرو واحد الفورمول مختصره اللي هي هادي. دونك هاد الفورمول هادي عطيتكم ديريكتومون كيفاش حصلنا عليها، ولكن بعد راه غنشوفوا كيفاش نبرهنوا كيفاش توصلنا لهاد لا فورمول. دونك نتوما اللي خصكم تعقلوا عليه مزيان هي هاد لا فورمول، ولكن ما فيها باس انكم تعرفوا منين جات. غادي نديروا عليها ديمونستراسيون باش تفهموها مزيان. يعني من الاحسن الحاجه اللي فهمناها نفهموها لوجيكمون ونعرفوا الاصل ديالها منين جات. داكوغ، دونك الفورمول باش كنحسبوا ان الا كانت ليشيونس موين، ملي كنقولوا ايشيونس موين يعني في ديال لو ديال ليفي اونيك كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3. يعني الا كانت القيمه ديال هذوك لي زيفي، مثلا القيمه ديال ليفي الاول 500 درهم، ليفي الثاني 500 درهم، ليفي الثالث 1000 درهم، راه في ديال ليفي اللي غنغومبلاسيو به غتكون 1000 درهم زائد 500 زائد 500 هي 2000 درهم، ما غتكونش بلوس. ماشي بحال ليشيونس كومون. ليشيونس كومون لقينا ان في ملي حسبناها كتساوي اكثر من في 1 بلس في 2 بلس في 3. دونك هذا هو الفرق ما بين ليشيونس كومون ليشيونس موين. كنحاول نعاودها بلوزيغ فوا باش نحاول نوصل لكم الفكره. دونك هذه هي الفورمول. قلت لكم ما كيعطيوناش نحسبوا في، لان اصلا في كتكون معروفه هي في 1 بلس في 2 بلس في 3 بلس في 4 الا عطاوني بزاف ديال لي زيفي. دونك الفورمول باش كنحسبوا ان اللي هي ليشيونس، لان هي الحاجه الوحيده اللي غادي يمكن لي نحسبها هي هاد لا فورمول هادي. يعني المجموع ديال في اي فوا ان اي. علاش درنا هنا دونك اي كتساوي واحد، يعني من في 1 حتى الى اخره. اي يعني ما لا نهايه. يعني مثلا كانوا عندي 3 ديال لي زيفي، راه ان غتساوي في 1 فوا ان 1 بلس المجموع. هاد لو سين هذا كيساوي المجموع هذا كيعبر لنا انه مجموع، يعني الزائد، عمليه الزائد. دونك في 1 فوا ان 1 بلس في 2 فوا ان 2 بلس في 3 فوا ان 3 الى اخره على حسب لي زيفي اللي عندي. كنقسموهم على في 1 بلس هنا مجموع ديال لي في، يعني يعني الفالور نومينال ديال لي زيفي اللي عطيني في التمرين. يعني غادي ندير مجموع ديال في 1 بلس في 2 بلس في 3 بلس في 4 الى اخره حتى الاي. اي يعني هو اخر عدد كاين عندنا في لي زيفي، يعني اخر اف كاين. دونك هنا هاد الفورمول هاد ان هادي الا لاحظتوا في قبل في ليشيونس كومون في التمرين اللي قبل دزنا من لي زيتاب اللي كنحسبوا فيهم بحال ايكيفالونس اونتر دو زيفي. الوغ كو في ليشيونس موين ملي كنحسب، ملي كندير في 1 بلس في 2 بلس في 3 كنحسبهم كنلقاهم كيساوي لي في ديال لي في اونيك اللي عطيني في التمرين، كندير ديريكتومون هاد لا فورمول هادي اللي هي المجموع ديال في اي فوا ان اي. على حساب مثلا كانت غير عطاوك غير دو زيفي غدير في 1 فوا ان 1 بلس في 2 فوا ان 2 على في 1 بلس في 2. عطاوك 3 راه غدير في 1 فوا ان 1 بلس في 2 فوا ان 2 بلس في 3 فوا ان 3 على في 1 بلس في 2 بلس في 3 باش كنلقاو ان ديال لي في اونيك. و في كما قلت لكم راه كيكونوا عاطينها لينا ولا كتكون هي المجموع ديال هذوك لي زيفي اللي عاطينا. دونك هاد الشيء اللي قلت دابا ها هو شرحته هنا. يعني هاد المعنى ديال هاد لا فورمول هي هادي. دونك هي يعني مجموع ديال في 1 فوا ان 1 بلس في 2 فوا ان 2 بلس الى اخره على حسب شحال عندنا حتى الاخر اف عندنا. ونفس الشيء دونك هنا عطيتكم لا فورمول ديريكتومون
بلا ما نشوفوا منين جاتنا هاد الفورمول، منين حصلنا عليها، علاش جينا قلنا ان ان كتساوي في ان فوا ان ان. هادشي ما جبناش من الفراغ، هادشي جبناه انطلاقا من ليكيفالونس، يعني حصلنا على هاد لا فورمول انطلاقا من ليكيفالونس بحال اللي كنا كنخدموا بها في ليشيونس كومون، غير هي بسطناها لهاد الطريقه هادي. علاش؟ لان في لا فالور نومينال ديال لي في اونيك كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3 الى اخره. دونك دابا غادي نشوفوا لا ديمونستراسيون. لا ديمونستراسيون عافاكم ركزوا معايا فيها شويه، ماشي ملزوم عليكم انكم تحفظوا كيفاش درنا، ولكن من الافضل تفهموا كيفاش جبناها باش هكا تكون عندكم الفورمول تجيكم سهله، ما تجيكم شي حاجه اللي غريبه. داكوغ. الوغ دابا غنشوفوا البرهان ولا لا ديمونستراسيون. الوغ هنا قلنا سي في يعني لا فالور نومينال ديال لي في الاول كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3 الى اخره على حسب لي زيفي اللي عطينا. هنا كنقولوا سي الا كانت، يعني هاد ديمونستراسيون، هاد الفورمول امتى كنستعملوها؟ الا كانت في لا فالور نومينال كتساوي لونسومبل دي فالور نومينال دي زيفي رومبلاسي. ماشي دائما كنستعملوها هنا سي، يعني الشرط خاص تكون هاد الشرط هذا عاده باش حنا ممكن نطبقوا هاد لا فورمول. دونك نشوفوا البرهان. على ليكيفالونس اون، يعني هنا غنخدموا بالطريقه العاديه بحال اللي كنا كنخدموا بها في ليشيونس كومون، باش ماشي غنخدموا بها باش نحسبوا ان، ولكن غير باش نتوصلوا لا فورمول. نتوما في الامتحانات ما غاديش يقول لك دير هاد ديمونستراسيون، ولكن غادي تخدم غير بهاد لا فورمول هادي. من الاحسن تعرف كيفاش جبنا هاد الفورمول هادي. الوغ في ليكيفالونس عندنا ملي كيكون ايكيفالونس دان افي اي بليزيور افي كنديرو في موان في فوا تي ان فوا ان، هذا ليفي اونيك يعني الفالور نومينال ديالتو فوا تي فوا ان ديالتو على 36000 كتساوي المجموع ديال في اي، يعني مجموع ديال ا1 بلس ا2 بلس ا3 الى اخره. دونك هذه غنعوضها بهذا الحساب هذا، لان هنا المجموع ديال في اي، يعني مثلا هنا عندي 3 افي، غادي ندير ا1 بلس ا2 بلس ا3 و ا قلنا راه كتساوي في موان في فوا تي ان على ان 1. غادي نديرو ا بالنسبه لكل اف، بالنسبه للف الاول، بالنسبه للف الثاني، بالنسبه للف الثالث. الى حد الان هادشي هو اللي كنخدموا به في ليكيفالونس ديال بليزيور افي اللي خدمنا به في ليشيونس كومون. ولكن هنا غادي ندوزو باش نبرهنوا على لا فورمول. الوغ اش درنا؟ هاد الفورمول هادي ديال ا يعني لا فالور اكطويال اللي كتساوي في موان في فوا تي ان فوا ان على 36000 غنخليها هنا. هنا اش غادي ندير؟ هاد في 1 غنجيب حدا هاد في 2. هنا راه ما غاديش تبدل لي الكالكول، لان راه ما غاديش تبدل يعني الفرق، يعني الفرق هو الجمع تبادلي. سوا درنا في 1 موان في فوا تي ان فوا ان على 36000 زائد في 2 بحالها الا درنا مثلا في 2 جبناه هنا، ما غيتبدلش ليا الخارج الحساب، لان الجمع والفرق تبادل، يعني نقدروا نبدلوا مثلا نديروا هاد في نجيبوه هنا وغادي نديروا هنا، ما غاديش تاثر ليا الخارج. اش غادي ندير؟ هاد في 1 غنجيب حداها في 2 وغنجيب حداها في 3، وهادو اللي فيهم الموان هاد الكسر غنخليهم هنا. دونك في 1 جبت حداها في 2 جبت حداها في 3 ها هما، وهاد موان في 1 فوا تي ان فوا تي فوا ان 1 على 36000 ها هما. هادي حطيتها هنا، هادي حطيتها هنا. كنعاود ناكد عليكم ان هاد الحساب هذا ما غاديش يتبدل، لان الفرق تبادلي. سوا درنا هاد في هنا سوا درنا هنا ماشي مشكل، ما غيتبدلش الفرق، غنلقى خارج واحد. من بعد اش غندير؟ غندي هاد المجموع غنديه لهاد الجهه وغنخلي هنا غير هادو، هذاك الشيء اللي درت. دونك ها هو هاد في هادي حطيتها هنا وديت هادي هنا، بويسك هذا كاين زائد غنديهم بالناقص. ها هو درت ناقص ما خليتش زائد، لان غادي نديه للجهه الاخرى في المعادله، خصني نبدل الاشاره. غتولي عندي ناقص في 1 بلس في 2 بلس في 3 داكوغ كتساوي هادشي هذا غنحطو هنايا. الا لاحظنا قلنا هنا في كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3، يعني هاد في هادي راه هي هاد في 1 بلس في 2 بلس في 3، يعني راه هادي كتساوي هادي. وإلا كانت عدد مثلا إلا كانت هادي كتساوي جوج ناقص جوج هي صفر، يعني هنا عندي نفس العدد في، بما ان في كتساوي في 1 في 2 في 3 بلس في 3 راه هادي غتساوي هادي. وبما انه عندي الناقص راه في ناقص راسها، لان راه هادي غتولي بحال هي راه في ناقص راسها ناقص هاد المجموع، هاد المجموع كيساوي في، يعني نفس المجموع ناقص راسو راه غيساوي عندي صفر. يعني هنا غتبقى عندي غير هادي، لان بيسك هنا في كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3 راه غتساوي صفر. في ناقص هادشي غتساوي صفر، لان بحال درنا في ناقص راسها، يعني واحد ناقص واحد راه صفر، جوج ناقص جوج صفر، مليون ناقص مليون صفر. دونك غتبقى عندي هنا غير هادي وهادو. هادشي اللي شفنا هنا.
غتبقى عندي غير موان في فوا تي ان على 36000. وهاد الشيء اللي كاين، هاد الحسابات اللي عندنا هنا هما غنحطهم في بلاصتهم ياك. اش غنديروا من بعد؟ غادي هنا غنعملوا، لقينا عامل مشترك هو تي على 36000. تي على 36000 كاينه هنا وكاينه هنا وكاينه هنا، غنحاولوا نعملوا بها. هادشي اللي كنقول ماشي نتوما خصكم تكونوا عارفين هاد الفورمول تعطات، هذا السيد اللي وصل هاد الفورمول حطها لينا باش نعرفوا منين جات، ماشي نتوما واجب عليكم انكم تلقاو هادشي بحال هكا. يعني راه ماشي حنا جينا حنا فكرنا، ماشي حنا اللي صاوبنا الفورمول، ولكن الفورمول كانت، وهذه كنشرحوا غير كيفاش توصلنا لا فورمول. داكوغ. دونك هنا لوجيك تي على 36000 كاينه هنا كاينه هنا، هنا راه بحال كاينه تي على 36000 فوا في 1 فوا ان 1، و تي على 36000 فوا في 2 على ان 2 فوا ان 2، تي على 36000 فوا في 3 فوا ان 3. داكوغ. هنا غنعملو بالتي على 36000، هادي غنحطها هنايا كما هي، وغنعمل هنا بويسك عندي الناقص غنخلي الناقص هنا، وغادي ندير تي على 36000 نعمل بها. الا حيدت هنا تي وحيدت 36000 اش غتبقى عندي؟ غتبقى عندي غير في 1 فوا ان 1. ها هي هنا غندير البلوس. علاش؟ لان هاد الموا راه عملت بها، يعني هنا ملي غنضرب هادي هنا راه غتولي موا، هنا ما غاديش ندير موا. علاش؟ لان لا درت هنا موا ودرت هنا موا راه غتولي عندي بلوس، الوغ كو هنا راه ناقص، يعني هاد الناقص عملت بها، حيدتها حتى هي عملت بها، غيبقى عندي هنا غير البلوس. حتى هادي راه الاشاره ديالتها بلوس، هنا راه كانت ناقص، ولكن علاش حيدنا؟ لان عملنا بها بحال عملنا بناقص تي على 36000 ماشي غير تي على 36000. يعني هنا حيدنا هاد الناقص غتبقى لي هنا الزائد، هذاك الشيء علاش هنا بقات لي في 1 فوا ان 1 بلس في 2 فوا ان 2، لان تي و 36000 عملنا بهم، وغتبقى لي هنا بلس في 3 فوا ان 3، لان تي ناقص تي على 36000 عملنا بها. داكوغ. اش غنديروا من بعد؟ غنضربوا هاد الجوايه بجوج في ناقص واحد. الا مثلا هنا ضربت في ناقص واحد وهنا ضربت في ناقص واحد راه ما غتاثرش ليا. مثلا كانت عندك هنا جوج مثلا كتساوي جوج مثلا ياك، جوج راه كتساوي جوج. الا ضربنا هنا في 3 غتساوي جوج في 3 راه غتساوي 6، ولا ضربنا هنا في 3 غتساوي 6. يعني ما غيتغيرش الا ضربنا هاد الجهه وهاد الجهه في نفس العدد، ما غيتغيرش ليا الحساب. انا باش نحيد هاد الناقص من هنا غنضرب في ناقص واحد. يعني الا ضربت هادي في ناقص واحد غتحيد ليا الموا، غتولي عندي البلوس. الا ضربت هاد الجهه في ناقص واحد غتبقى عندي هنا البلوس. دونك هنا تخلصت من الناقص. من بعد اش كنجي ندير في معادله؟ الا كانت عندك هنا جوج في 3 وهنا عندك جوج في 4، ممكن تشطب على جوج، لا عفوا حيت جوج في الى جوج في 3 جوج في 3 نو. غنعطيكم مثلا عددين، مثلا جوج في 10 ياك هي 20، وهنا غادي ندير جوج عامل لي 5 زائد 5. الا حيدت هنا جوج وهنا حيدت جوج غتبقى لي هنا 10، وهنا تبقى لي 5 زائد 5 هي 10. يعني هنا غيبقى التساوي. في المعادله دائما الا كنا ضاربين في شي عدد اللي معاود غير نقدروا نشطبوا عليه. نعاود المثال اللي قلت لكم، مثلا كانت عندي جوج في 10 وهنا عندي جوج عامل لي 5 زائد 5. الا ضربت على جوج من هنا وضربت على جوج من هنا غتبقى عندي 10، وهنا غتبقى عندي 5 زائد 5، و10 راه كتساوي 5 زائد 5. يعني ديك الجوج الا ضربت عليها من هنا ومن هنا ما غتاثرش عليا على المعادله، بالعكس غادي غير نقص عليا. هذاك الشيء اللي غادي نديرو هنا، بما ان هنا كاين الضرب وهنا تي على 36000 راه ضرب في ان وفي في، ممكن نحيد تي على 36000 من هنا وغنحيد تي على 36000 من هنا. الا حيدت هنا تي على 36000 غتبقى عندي غير في فوا ان، ها هي. ولا حيدت هنا تي على 36000 غتبقى ليا غير في 1 فوا ان 1 بلس في 2، غتبقى ليا غير هادشي اللي بين قوسين. علاش حيدناها؟ لان في المعادلات الا كان عندي نفس العدد كيتعاود ليا هنا وهنا ممكن نضرب عليه، بالشرط ان يكون عندهم نفس لو سين. يعني ما يكونش هنا سالب وهنا موجب، لا خص يكون هنا بجوجهم موجب بجوجهم سالب. دونك هنا نحيدو تاع على 36000. علاش؟ لان راه كاينه هنا وكاينه هنا، هنا في حاله الضرب، ولكن الا كان زائد ما يمكنش ليا. في حاله الضرب او القسمه ممكن نحيدو تاع على 36000 من العدد اللي معاود هنا وهنا، ممكن نحيدوه. داكوغ. دونك هنا قلنا غتبقى لينا غير في ان تساوي هاد المجموع هذا. حنا علاش كنقلبوا؟ قلنا في ليكيفالونس في ليشيونس كومون في ليشيونس موين عفوا ما كنقلبوش على في، لان في راه عارفينها كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3. علاش غادي نقلبوا على ان؟
بغينا نلقاو ان هنا في المعادله الا بغينا نلقاو هذا المجهول هذا كنديو هذه هنا بالقسمه. كون كانت هنا ناقص غنديوها بالناقص، وكون كانت زائد غنديوها بزائد، وكون كانت القسمه غنديوها بالضرب، كون كانت هنا ملي كاينه الضرب غنديوها هنا بالقسمه. يعني ان كتساوي هذا المجموع على في. و في اش كتساوي؟ لانها ليشيونس موين كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3. ها هي غنحطها هنايا. يعني وصلنا ان المجموع ديال في 1 بلس فوا ان 1 بلس في 2 فوا ان 2 بلس في 3 فوا ان 3 اللي هو هذا على في 1 بلس في 2 بلس في 3 اللي هي هذا المجموع ديال لي في كيساوي ان. وهذا هو البرهان على هاد لا فورمول اللي عطيناكم هنايا. دونك هاد البرهان كنعاود انه ماشي ضروري تحفظوه باركور، وماشي انا جيت درتو لراسي وعرفت غنقول لا غندير هنا غندير هكا غندير هكا. نو، هذا برهان عطاه السيد اللي صاوب لينا هاد لا فورمول هادي، اللي من الاحسن تكونوا عارفين كيفاش توصلنا عليه. من الافضل يعني سهل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. تقدر ترجع الفيديو وغتجيك القضيه سهله بزاف باش تعرف كيفاش وصلنا لهاد لا فورمول. انا كنفضل اي فورمول كنخدم بها نعرف منين جات باش تبقى مرسخه ليا في الراس ديالي. تقدر كاع انت تنسى هاد الفورمول هادي نهار الامتحان ياك نسى هاد لا فورمول، وبيسكو انت عارف كيفاش دير ديمونستراسيون غير بلا لوجيك تقدر تخرجها لراسك توصل ليها لراسك بلا ما تكون حافظها بالضبط، وتوصل ليها ديرها في الوساخ وتلقاك باش تعاونك نهار الامتحان الا نسيتي عليها. ما من غير هكا راه سهله جدا باش تبقى عاقله على هاد لا فورمول هادي. داكوغ. دونك هنا درنا لا ديمونستراسيون يعني البرهان كيفاش وصلنا لهاد لا فورمول هادي انطلاقا من ليكيفالونس. راه ما درناش شي حاجه اللي غريبه، تبعنا ليكيفالونس بحال اللي كنديروا في ليشيونس كومون. غير هنا حيت عندنا في كتساوي في 1 بلس في 2 بلس 3 حاولنا نجيبوها هنا وعطاتنا صفر باش نتوصلوا لهاد لا فورمول هادي. داكوغ. دونك هادي هي لا ديمونستراسيون يعني البرهان كيفاش وصلنا لهاديك لا فورمول ديال ان ان كتساوي المجموع ديال في اي فوا ان اي على حسب شحال عندي من في وشحال عندي من اف دو كوميرس بلوتو على في 1 بلس في 2 بلس في 3 الى اخره. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا ديمونستراسيون هادي. الا فهمتوها راه حاجه مزيانه بزاف باش تنفعكم نهار الامتحان في حاله ما اذا نسيتوا لا فورمول. داكوغ. دونك هنا نعاود نذكر ان الفرق ما بين ليشيونس موين وليشيونس كومون اللي شفنا قبل ان ليشيونس كومون هي الحاله العاديه، يعني كتكون ماشي ضروري تكون عندي في يعني الفالور نومينال ديال لي في غنبلاسيو به كتساوي في 1 بلس في 2 بلس في 3 مي تقدر تكون في كتساوي حاجه اخرى اكبر من هذوك لي لونسون المجموع. باغ كونطخ في ليشيونس موين المميز او الحاله الخاصه هي ان في لا فالور نومينال ديال لي في اللي غنبلاسيو به كتكون كتساوي المجموع ديال لي زيفي غومبلاسي. داكوغ. بيان سور شنو لا ديمونستراسيون غادي نشوفوا اخر حاجه اللي هي التمرين. اخر حاجه في الموديول كامل هو هذا التمرين. دونك غنبداو التمرين على بركه الله. Un commerçant désire remplacer ses traites de 50 000 dirhams, 60 000 dirhams, 80 000 dirhams échéant هنا échéant S حيت المجموع ديال بزاف ديال لي تريت ولا اف. دونك ريسبكتيفمون يعني على التوالي 45 يوم 35 يوم 51 يوم باغ ان سول effet de 190 000 dirhams. واحد الكوميرسان بغى يغومبلاسي واحد لي تريت واحد لي في دو كوميرس. تريت راه اف دو كوميرس ديال الاولى عندها 50,000 درهم القيمه ديالتها في 1، في 2 ديال الثاني هي 60,000 درهم، في 3 ديال الثالث هو 80,000 درهم. ليشيونس ديالتهم الاول في 45 يوم ان 1، الثاني ان 2 35 يوم، الثالث ان 3 51 يوم. بغى يغومبلاسيهم بواحد لي في اللي تكون في ديالته 190,000 درهم. كيلي ليشيونس دو ليفي غومبلاسون. هنا عطاوني كاع المعطيات ما عطاونيش ان. كنا في ليشيونس كومون يعني في ليشيونس اللي شفنا في الاول قبل يعني في الفيديو اللي قبل غادي نحسب قضيه عادي غادي ندير كما درنا في التمرين اللي شفنا قبل في الفيديو اللي قبل سبقات. ولكن هنا اش كنلاحظوا ان هاد 50,000 زائد 60,000 زائد 80,000 راه كتساوي 190. يعني في 1 بلس في 2 بلس في 3 كتساوي في. هنا عندي ايشيونس موين يعني ما غاديش نبقى ندوز من دوك لي زيتاب الاولين اللي كنا كنديرو في ليشيونس كومون مي غادي ندير ديريكتومون هذيك لا فورمول اللي شفنا. داكوغ. دونك اون ا 50,000 هذه في 1 بلس 60,000 اللي هي في 2 بلس 80,000 اللي هي في 3 كتساوي في اللي هي 190,000 هادي.
دونك V1 كتساوي V يعني فالور نومينال ديال لي في اونيك كتساوي V1 بلس V2 بلس V3. الوغ هنا غير نسيت واحد الان، دونك n كتساوي الفورمول اللي عطيتكم قبل، يعني المجموع ديال V1 fois N1 plus V2 fois N2 plus V3 fois N3 على V1 plus V2 plus V3. ها هي دونك n كتساوي V1 fois N1 عاطينها ليا ديريكتومون. كنطبق هاد لا فورمول باش نلقى n، ما نبداش نبقى نحسب بحال الطريقه اللي كنا شفنا في الفيديو اللي قبل. دونك V1 fois N1 plus V2 fois N2 plus V3 fois N3 على V. هنايا علاش ما درتش V1 بلس V2 بلس V3؟ لان هنا عاطيني في ديجا كاينه بلا ما نبقى ندير، غندير غير هادو براس ما ندير هادو. درت ديريكتومون 190000، درت ديريكتومون في لان في راه كتساوي V1 بلس V2 بلس V3. ها هي دونك عوضت في V1 بالقيمه ديالها، هي عاطينها ليا، عاطيني V2 عاطيني V3 عاطيني N1 اللي هي 45 35 N2 51 N3. عوضتهم درت المجموع ديالهم. هنا في سوا ندير 190000 سوا ندير هاد 50000 زائد 90000 زائد 80000، ولكن انا عارفه ديجا كتساوي 190، ما كاين لاش نبقى نحطهم كاملين، نحط ديريكتومون 190000. ملي غنديروها في الكالكولاتريس تعطيني 44 فاصله شي حاجه. خليناها غير 44 لان وراء الفاصله قل من 5. دونك ان ملي هادشي نحسبوه في الكالكولاتريس غيعطيني ديريكتومون 44 يوم. الا لاحظتوا هنا دغيا ملي كتكون ليشيونس موين ما كاينلاش نبقى ندوز من دوك لي زيتاب اللي كنا كنديروهم في ليشيونس كومون. نعاودو نرجعوا للتمرين ديال ليشيونس كومون. ها هو هنا كنا في ليشيونس كومون، لاحظتوا في الفيديو اللي قبل كنا كنديروا ليشيونس كومون، يعني في ما كتساويش ليا في 1 بلس في 2 بلس في 3. دونك اش كنا كنديروا باش نقلبوا على ليشيونس؟ كنا كنديروا بحال هكا، كنديروا ليكيفالونس، كنبقاو هنا ونعوضوا ونخرجوا ان ونحسبوها على حسب معادله ونعوض هاد الارقام كاملين هنايا. الا درتوها راه غتلقاو ان كتساوي 44، ولكن علاش انا غندوز من هادشي كامل الوغ كو عندي واحد الفورمول اللي غتسهل عليا المأموريه. دونك هنا لاحظتوا دغيا بما ان عندي ان V1 بلس V2 بلس V3 كتساوي 190000 اللي هي V، ديريكتومون غندير هاد لا فورمول اللي هي n كتساوي V1 N1 بلس V2 N2 بلس V3 N3 على V ولا على V1 بلس V2 بلس V3. نطبقها ونحسب فاسيلمون دغيا، غندير هادشي في الكالكولاتريس غتخرج ليا n. دونك هادي هي n كيفاش كنحسبوها في ليشيونس كومون. داكوغ عفوا موين في ليشيونس موين. دونك هنا غادي نكونوا سالينا لو موديول كالكول كوميرسيو. داكوغ نتمنى تكونوا فهمتوا معايا كاع لي بارتي اللي درناهم. راه سهل هذا الموديول ديال لي كالكول كوميرسيو، اسهل موديول اكثر موديول ممكن تجيب فيه النقط، حيت هو غير دي فورمول واللي ساهلين بزاف، يعني ما كيحتاجش واحد المجهود ولا واحد التفكير ولا تمارين معقده، فريمون سهل بزاف. يعني غير تركزوا معايا في لي فيديو اللي شفنا قبل، خدموا بعض التمارين ان شاء الله. ملي غنساليو كاع لي موديول غادي نديروا تمارين خاصه غير بالكالكول، وغنديروا دي زو اف ام، وغنديروا يعني امتحانات ديال باساج. غير حاولوا تفهموا غير لي فورمول. انا احسن حاجه يعني كنقول التمارين كيساعدوا، ولكن الفهم ديال لي فورمول والفهم ديال الدرس اكثر حاجه. واخا ما تكونش انا يعني شخصيا ملي كنكون فاهمه الدرس اي تمرين جا عندي ممكن نخرجو، ماشي ضروري اني نخدم بزاف تمارين باش نولي نخرج كاع نحفظهم باش نولي نخرجهم. لا، الا كنتي فاهم الدرس ديالك مزيان راه كلشي غادي يجيك ساهل. كما كان التمرين غتبقى غير تفكر شويه، الا كان صعيب غادي يحتاج واحد شويه تفكير، ولكن غادي في الاخير غادي تخرج التمارين ديالك. دونك هذا الموديول كان فيه فيديوهات اكثر من الموديول ديال لونتربريز اي سون انفيرونمون، حيت كنا كنديرو فيه تمارين. داكشي علاش كتلقاو الفيديوهات شويه طوال، ودرنا فيه بلوس دو فيديو كو لونتربريز اي سون انفيرونمون، حيت هنا كيخصنا نديرو لا براتيك ضروري في بعض لي بارتي، ضروري خصنا نديرو لا براتيك، سينو راه ما غاديش ممكن نفهمو بديفينيسيون. داكوغ دونك هنا سالينا الموديول ديال لي كالكول كوميرسيو. الموديول اللي جاي هما لي تكنيك دو فونت، ومن هنا الفيديو القادم ان شاء الله. كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.